اهلا بيكم في حلقه جديده يا شباب. النهارده عندنا حلقه جميله وجديده عن لوجيكال ديزاين او تصميم السيركتس او اللوجيكال سيركتس. النهارده هنتكلم عن الجيتس الاساسيه عندنا، والنهارده هنبدا نمشي واحده واحده في الكورس بتاعنا. نتكلم عن الجيتس الاساسيه. يعني ايه اصلا لوجيكال جيت؟ لوجيكال جيت دي عباره عن الكترونيك سيركت عادي جدا، سيركت معينه بتدخل لها انبوتس وتطلع لك اوتبوت معين بس. يعني بتدخل لها سواء واحد انبوت واحد او اكتر من انبوت وتطلع لك اوتبوت واحد او اكتر من اوتبوت. هنشوف قدام يعني، بس البيزك جيتس الجيتس العاديه لا بتطلع اوتبوت واحد. هنشوف قدام حاجات بتطلع اكتر من اوتبوت زي مثلا الديكودر. ماشي، فحاليا دلوقتي زي ما انتم شايفين انا عندي هنا تو انبوتس مثلا. سي ان اول انبوت ده اللي انا بشاور عليه، طبعا هحط لكم لينك الموقع ده في الديسكربشن، اسمه academo.org، هو اللي عامل السيميوليشن الحلو ده. مثلا انا عندي تو انبوتس A و B. تعال نقول مثلا ان اول واحد ده انبوت A، تاني واحد انبوت B. وعندنا الجيت ده اللي هو اند جيت داخل له التو انبوتس دول. الاند جيت وظيفته ان هو بيطلع اوتبوت 1 او بيطلع اوتبوت اللي هو اكتف، في حاله بس ان هو الاثنين انبوتس بتوعه كانوا اكتف او الاثنين انبوتس بتوعه كانوا شغالين زي ما احنا عاملينهم هنا كده. بنكسبرس حاجه زي كده بحاجه اسمها التيبل. مثلا لو بصينا هنا على التيبل ده، التيبل ده زي ما قلت لكم اسمه تروث تيبل. فالتروث تيبل ده بيقول لك كل كومبينيشن بين الانبوتس هيدي لك اوتبوت عامل ازاي. فانا مثلا دلوقتي لو جيت، تعالوا نقسم السكرين نصين. مثلا دلوقتي لو انا جيت وقلت لك ان انا هدخل هنا 0 و0، فمعنى كده ان انبوت A الاول ده 0 وانبوت B التاني ب 0، والاند جيت في النص الاوتبوت هتبقى ايه 0 زي ما منفصل هنا. لو قلنا 0 1 فتحنا واحد بس منهم، او قفلنا ده وفتحنا ده 1 0 بقى 0 0 برضه، لسه لازم الاثنين يكونوا مفتوحين مع بعض. لما نفتح الاثنين مع بعض يدي لك اوتبوت 1. ده الاند جيت. تعالوا نشوف جيت مختلف. نشيل الاند دلوقتي. تعالوا نحط مثلا ايه، تعالوا نحط النوت جيت. النوت جيت محتاج اكشلي انبوت واحد اهو موجود فوق اهو. بعدين دلوقتي الانبوت التاني ده نقفله ونحطه تحت. نجيب الانبوت الواحد بتاعنا نوت جيت باختصار. دخل له واحد هيديله 0، دخل له 0 هيديله واحد. بس كده. برضه تعالوا اوريكم التروث تيبل بتاعه. بس فالنوت جيت اهو زي ما انتم شايفين، لو دخلت له انبوت بواحد تعالوا ندخله له نطلعه اوتبوت، الاوتبوت بزيرو. لو عكسنا الاوتبوت هيبقى بواحد. ده النوت جيت. طيب تعالوا نشوف الاور جيت. الاور مختلف جدا عن الاور مختلف عن الاند. تعالوا نحط اور جيت مثلا، نوصل الانبوت الاور جيت وتعالوا نشوف مع بعض. لو دخلنا له 0 0 اللي هو احنا قفلنا الاثنين بقوا اكتف لو، ايه اللي هيحصل؟ 0 0 مفيش اي اوتبوت. لو فتحنا اي واحد منهم الاوتبوت هيبقى ب 1. يعني لو فتحنا بي مثلا اللي تحت اوتبوت ب 1، لو قفلناه فتحنا ايه بس الاوتبوت ب 1. طب الاثنين مع بعض الاوتبوت ب 1 برضه. جميل. ده بالنسبه للاور. دلوقتي هنخش على نوع مختلف اسمه الناند. طيب ايه نوع الناند ده بقى؟ الناند جيت ده عباره عن جيت اكنك دامج جيتين مع بعض او تو جيتس مع بعض. الجيت الاول هو الاند وبعد النوت. اند جيت ونوت جيت. مثلا لو جينا هنا حطينا الناند على طول، شلناه وبعد شويه اوتبوت وحطينا الناند جيت، خلنا كده هنا عكسنا حطينا كده. جميل. نبص على التروث تيبل ونشوف الكلام ده بيحصل كده فعلا ولا لا. لو 0 0 المفروض يطلع لك 1. اقفل الاثنين مع بعض طلع لك فعلا 1. طيب لو A ب 0 و B ب 1، B ب 1 اللي تحت 1 برضه ب 1. لو A 1 و B ب 0 نعكس نعمل كده فعلا ب 1. لو الاثنين ب 1 يبقى ب 0. حلو قوي. طيب ينفع نعمله بطريقه تانية من اللي احنا اتعلمناها لغايه دلوقتي؟ اه طبعا. هنيجي نشيله ونحط اند جيت بعدها على طول نوت جيت، المفروض يدينا نفس النتيجه بالظبط. طيب نيجي نحط عند الاند هنا نحط اند جيت، بعدها نيجي كمان نضيف نوت جيت بالشكل ده. جميل. ندخل التو انبوتس لنا للاند الاول، وبعدها ريزلت الاند تبقى رايحه للنوت جيت. هي دي الطريقه اصلا ان انت المفروض تستخدمها علشان تقدر تعمل ايفالويت. لو قال لك مثلا عندي تو انبوتس معينين داخلين الناند جيت، ايه اللي هيكون النتيجه بتاعته. كمان مره لو الاثنين دلوقتي مفتوحين ب 1 1 1 هتبقى النتيجه 0. لو 1 و 0 يعني الاي مفتوح والبي مقفول كده يبقى ب 1.
العكس هيبقى مفتوح، ولو الاتنين مع بعض برضه لو الاتنين مقفولين هيبقى مفتوح. وده كان الناند جيت. دلوقتي هناخد جيت شبهه شويه، هو النور جيت. النور جيت نفس الفكره. برضه حابب اشيل الحاجه المهمه ان الناند جيت شكله عباره عن اند جيت بعدها محطوط عنده الدايره دي بتاعت النوت جيت. جميل، يعني الدايره دي دايما بتقول لك ان اللي طالع ده هيتعمل له نيجيشن او هيتغير، لو هو زيرو هيبقى واحد ولو هو واحد يبقى زيرو. والنوت جيت طبعا ده الرمز بتاعه، والاور جيت زي ما شفنا من شويه هو ده الرمز بتاعه. هسيب لكم كل الماتيريال دي في الديسكربشن عموما برضو لو حابين تبصوا عليها. طيب دلوقتي هنتكلم بقى عن النور جيت، وهو شبه شويه الناند جيت، هو عباره عن اور بعدها نوت. طيب نيجي دلوقتي نضيف اور جيت ونحط نوت. هو برضو نجرب برضو نحط النور جيت على طول مره واحده. تعالوا اول حاجه نجرب ايه؟ نجرب الاور والنوت. ناخد التو انبوتس نوصلهم في الاور، وبعدها اللي هيطلع من الاور ندخله في النوت، ومن النوت ندخله للاوتبوت. according للتيبل ده هيكون 0 0 يدينا 1، يعني اتنين مقفولين يدينا ب 1. طيب احنا ممكن برضه نيجي نيفاليويتها بنفسنا، ايفاليويت بنفسنا، وبعدها نبص نشوف النتيجه صح على التيبل ولا لا. طيب اول واحده شفناها من التيبل 0 0 يدينا 1، وده فعلا اللي حصل هنا. تعالوا بقى دلوقتي نشوف 0 1. تعالوا نتخيل دلوقتي ان ده 0 ده 1، اور جيت داخل له 0 من و1 هيطلع لك 1، والنوت هتعكس ال1 تبقى بزيرو فالاوتبوت يبقى بزيرو. فلو فتحنا اللي تحت هيبقى فعلا الاوتبوت بزيرو. لو عكسنا عملنا كده فتحنا كده برضو نفس الفكره. الاور الاولى دي داخل لها واحد وزيرو، من فوق واحد ومن تحت زيرو، هتدينا واحد، وبعدها الواحد هنا هيتعكس بالنوت هتبقى زيرو. واخر حاجه لو دخلنا الاثنين وحيد الاور دي هتدينا واحد برضو، والنوت دي هتعكسها فهتبقى زيرو. تعالوا نشيل الجيت ده ونحط الجيت المتجمع مع بعضه اللي هو اسمه النور جيت اللي موجود في السيميوليتر ده. نور جيت نفس الفكره بالظبط، نفس كل حاجه بالظبط. اوكي، ودلوقتي هنوصل للاخر جيت عندنا هو اكس اور جيت، والاكس اور جيت ده جيت مهم جدا وهنستخدمه قدام كتير قوي قوي. بس دلوقتي تعالوا بس اتليست نشوف التروث تيبل بتاعه وايه الكومبينيشنز بتاعت الانبوتس والاوتبوتس اللي ممكن تخليه واحد او زيرو. نجيب الاكس اور جيت نحطه، نوصله بالاوتبوت. طيب الاكس اور جيت ده، وطبعا كل الجيتس اللي عندنا ما عدا النوت جيت ممكن يبقى ليهم اكتر من انبوت او اكتر من 2 انبوت كمان. يعني ممكن مثلا الاقي اند عندها 3 انبوتس. في الحاله دي هنشوف ازاي ممكن نعملها، او ممكن يكون ده الفيديو الجاي، وده هيكون الفيديو اللي بعد اللي جاي غالبا. لكن دلوقتي خلينا نتعامل مع الاكس اور جيت برضو بانه عنده 2 انبوتس بس. هو طبعا عباره عن الرمز ده نفس الشكل، وتيجي تعمل قوس هنا كده وبس، هو ده الاكس اور جيت. تعالوا بقى نشوف فكرته. طيب عشان نفهم بس الحاله بتاعت الاثنين انبوت، ممكن نقول باختصار ان الاكس اور جيت ده عنده مشكله كبيره قوي. لو الاثنين انبوتس دول شبه بعض بيتضايق، يجي عند الاثنين انبوت اللي شبه بعض هنا يقوم قافل يقول لك انا مش شغال. طب الاثنين يا عمي مفتوحين، لا انا برده مش هشتغل. لو قفلنا الاثنين مع بعض برده ما يدي لك ان هو اكتف لو يقفله برده يدي لك اوتبوت زيرو. طيب لو فتحنا واحد منهم بس لو الانبوتس مختلفه تمام ما عندوش مشكله. بس فهي دي باختصار هو الاكس اور جيت، وده اللي حصل هنا 0 و0 يدينا 0 0 1 1 1 0 1 1 1 0. بس ده كان فيديو انتروداكشن بسيط. المره الجايه هنشوف ازاي بنكتب النوتيشن دي بشكل الجبريك، عشان بعد كده هنحتاج ان احنا نعمل لوجيك مينيمايزيشن. يعني هيكون عندنا سيركت كبيره جدا جدا، هنستخدم الالجبرا او حاجات من الالجبرا بحيث ان احنا نستخدم علشان نمينيمايز الكلام ده، بحيث ان السيركت بتاعتنا نستخدم جيتس اقل بكتير قوي، فده يبقى كوست اقل، وكمان نوصل لنفس النتيجه بالظبط. بس فشكرا جدا ليكم للمشاهده، ما تنسوش باللايك والسبسكرايب عشان نرجع ونكمل بعد الغياب الطويل ده، وكومنت وشير مع اصحابكم المهتمين بالمنهج ده بيدرسوه او حتى مهتمين بالتوبيك ان جنرال. بس شكرا جدا ليكم على الدعم المستمر. مع السلامه.